أهلا بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. Welcome to Halhal Media 68. Here we share our policy with full clarity and transparency, with complete commitment to respect and providing useful and safe content for everyone. Don't forget to follow us and subscribe to the channel. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا وردة يا عاشقها أحبتي لبخا زسبر زانتا اتحربنيا أبو أبتحتتي چاكوانن أرميناون سرعات هكدف زيت الزنتون زيت نقرن نمبر زيت فصمه بدلن قفعن يلن تاريخني حارق قداي نايت سرعة زخونة زيغا ويدماني حربنيا كنزنتو كلنا نصبرق نايتهم عسرتات عامتات بزي زخونة فتحن رتعن عب صرمات عالم زساقين زقنزون زقرفون زلو أشحاد نصها زيغاتاتنا مخانو زتارات رايكونن بزي منفس زينا دما تاريختين هزبون نهاجرون كبل ملؤ عدميو زوفين زبركتن عموداتها بقفعي سرعتها سي إسياس دحر بزوح سقاين قفعن عبيت ما سرتي هوتو زحلفه كبور حربنيا أبونا أحمد الشيخ إبراهيم فارس كان زنتو نقلنا زلنا برقص نزي نخت أمنا نخصم عن زس أقم كمون لبخاز سبر زانتا كان زنتو خلنا وشتنا بحزنن بقوهن اندا تساقية مقانو نأمننا كمون نزي زانتازي زسمع زلو سبون معرخن داي مرير حزن يسمعو مهلاو نردوينا كوينقن عب هزمنا كندمنتا إذا أكل بدلن قفعن وريدن يوردن مهلاو كل هزب خفلتو أسلا زلووينا نزي زانتازي كيفتنا خمزلوو كنزنتون ناب هزبي كنقربون نقدر زلنا وانو لك عربو علات كلتا قنبات كلتا شحن شوعتن ساعات حمشتن فرق عند حرق أتريز نبرا كبر حربنيا أحمد الشيخ إبراهيم فارس نتكابت انتيز ورسو كبر بعلي شمقلنان عرقن مسرت بمقبار كم توتروز قبرو قدوس تكبار عب كتما مصوع عبيت صحفتو مسكالوت كبرات عبيت عدي بمخان عمانقو قبيلاتات نستفتره زي مردان زي مرقان كونتات نمفتاح كومون نتقداي بسلامن بمياتن مفتحين مركاب عبز تخايدة ناي اركي اخيبا كما خلاي شماقل خوينو نتيز نبري علتاو مدرخ ناب اركي ويدماني نام نبور نمملاس عبزو سعرلو زنبره همتيو بهان دبت حلافي ستتا كتما مصوعن مختلون نابتو موتا بممسا بزي زخون حتو الرئيتون نحادو قداي تدل ألغا بزبل مسمس كما خلتي أخيبا حيزومو ناب زي فلت بوتا صوروو أزي حربنيا أبوز قبرن زفتصمن قبن بزي من بارو نمنتاي بزي حقاو من قدي چواني سورن من باروون زفارتو تأمر أين برن نقوان سدرو بسلام تفانيو نابتو قدس سبن فتارن زفاتو سناين عرق سراح زوا فرق سلازي قدس راح سريحو تحوقسو نابيتو خملا سنبر بونو بو خچوان كسورن بفصم ابو امرو خنا اب حسابو اي نبرن كوينغن اب حاتاتن تحتاتن زي بل هاجر سبات بزي حقاو اغباب كچوين كسورن كقتلون كقنصلون نبور مخانو سلازي ترف حربنيا ابونا احمد ون قداي نايتي زي حقاوي مچويتن مسورتن كوين ترفه
مجمرتا نحدا قداي تدلا اللخات باهيلو مبر زخونا ناي ماسرتي تزاد كيتا قلت ألو بهاندبتيو كابتي ماقل ناي عرقي أخيبا استوسده بغطتا دما نابتي خاب مسوع نواغن حرقيقو أبزو السد مقدي أسات 4 كيلومتر رحقا التركب عجب اتبال بيت ماسرتي زتداغونه سوى حربنيا أحمد فارس كابتي مجمرتا ماسرتو أتحيزو مغنيات مأسريون مجويون بتدقاقامي حتى مقان تنبره بتم جويتن صورتن جن زخون حقاو مالسي أي رخبن يخون انبر التاريخي واتو خمس مسكرو أتو أحمد فارس نفتحن حقن دوي بالمنبارو بفلاين زخون قفعن عمسن بسقطا زي حرفو بتبعتن بدفرتن ينقفن عقبي بلن منبارو يوزل قرلو كمو عينت فتحاون رتعاون سب منبارو خا حزب مسوعن كبابيون زمسكرلو حق يو بفلاي قدم مأسرتو زنبره فصامه كم بقس ويدماني كم وكسي كراي قال نابنه تنك مأسرتي كبر تقدلاي احمد مستقدميو زنبره فصامه مأسرتي حلافي اوقاف كتما مسوع زنبره شيخ حسن سالم زتأساسر منبارو يحبر كبر سو حربنيا احمد ابراهيم فارس نتي ابلع شيخ حسن استفصم زي حقاو مأسرتي بتبعتن بدفرتن بمقوام نابي صحفتتا بمخاد نشيخ حسن فتحكم زخونه تدليو حقاو حسنت كابايو سلو بمبال مستم حلفت ستتا بتبعات موقيتن أبكن الشيخ حسن تطابقون منبارو تاريخو يحبر الزدما نحق داونا يمبالون نوسع مطباقون واقا كم زخفل يا من نيريو الشيخ حسن سالمون بزي زخونه فتحن حقن بسرعات سياس تجويو نبزح عمتات عبيت مأسرتي كساق دحري مصنح بخلتا شحن 14 يو عبيت مأسرتي معطير مزيتات دنقان زون سقايون كابز عالم بهوت حليفو حربنيا أحمد شيخ إبراهيم أفتي عجب زتبهلت بيت مأسرتي كابور حقومبت كسابور حتكمتي كرتشحن شوعتن ناسا شدشتا وارح بحسم كساقة رأيه اتي وانتي مسوعن كبابيون برتوع هارور مالت ناي مقات وقتي بمنبارو كنتا تتبيت مأسرت دما نتعنا زي مجون زي سمامعن بمخانو صريتون زي تحلو بيت مأسرتي بمنبارو كمون حربنيا أحمد دما بعلم زدفن كمون توساقي حمام شكوريان سلزنبرو كنتا تعنو أب حدقا كودق ترعيه بزي مخنيات دما حاليفو عم مصوعنا بزركب هوسبيتال قرار ناتو وسده حكمنا وحاقز يوهابو نبره يخون مبر قرب مسحاشو اندقنا نابت بيت مأسرتي سلز مرسوز نبرو أب عبيتو كل ملو تدراريبو أب عبي شقرن سقمن كودق ترعيه سرعات السياس مستقل زوردو زنبره ناي حمامن كالي شقرن كرهرهالو أب كندي زقبا دحر شدشتا أوارح ناي نوح سقاين حمامن مكران بعلت 20 شوعتن تقمتي 3 شوعتن ساعات 9 فرقان مشت بزي زخونه حبريتا مسكالو 30 زخونو أسرات بصتو حويسم باندبت كابتي زنبرو بوتا ناب زي فلت بوتا أقعزوم اتو بوتا أبزوبا سمينا وقح بحري كبابي أفعبت زركب معتير زبهال وتحدراو معسكرن مدربدان مخانو دهراي تفلته أبزو بتازي بزعبا أبونا أحمد زمركز زخونه يخون حبريتا ويدماني دهاي أين برن بهوتكم زلون زفلت بيتسب يخون مقربو أين برن أبتي حسومن زسكحكح مدربدا زخونه بوتاناي معتير كنتات حربنيا أحمد بزي زخونه يخون حبريتا
እናባሰን እናገደደን ናዋርሕ ምስ ቀጸለ ድሕሪ ናይ ሓደ ዓመት ማእሰርቲ ማለት ኣብ ወርሒ ሚያዝያ 2008 ናብቲ ኣብ ከባቢ ሕርጊጎ ዝርከብ ሆስፒታል ሓይሊ ባሕሪ ገደም ክምለስ ተገደደ። ኣብዚ እዋን እዚ ዕድሚኡ ልዕሊ 80ታት ረጊጹ ብምንባሩ ነቲ ኣብ ልዕሊኡ ዝወርድ ዝነበረ ስቃይን መከራን ብፍጹም ክጻወረን ክብድሆን ኣብ ዘይክእለሉ ኩነታት በፂሑ ነበረ። ብሰንኪ እርጋንን ስቃይን ጭንቀትን ናይ ቤት ማሕዩርን ሕማም ሽኮርን ስነት ግቡእ ክንክንን ተደማሚሩ ኣካላቱ ማህሚኑ ጸማልያ መሲሉ ብፍጹም ተዳኺሙ ነበረ። ኩነታት ጥዕንኡ እውን ኣብ ኣዝዩ ኣሰካፊ ኩነታት በፂሑ ነበረ። ይኹን እምበር ስርዓት ኢሳያስ ኮነ ኢሉ ዝፍጽሞን ዝገብሮን ዝነበረ ሰይጣናዊ ስራሕ ስለ ዝኾነ ኣብቲ ሆስፒታል ገደም ንሽዱሽተ ኣዋርሕ ድሕሪ ምጽናሕ ኩነታት ጥዕንኡ ክመሓየሽ ምስ ጀመረ ኣብ ክንዲ ዝፈትሖ ብወርሒ ጥቅምቲ 2008 ብሃንደበት ብዘይ ዝኾነ ርህርህን እንደገና ናብቲ ዝሳቀየሉ ዝነበረ ቤት ማእሰርቲ ምዕጢር መለሶ። በዚ መሰረት ከዓ ኣብ መወዳእታ ድሕሪ ናይ 3 ዓመታት መሪር ማእሰርትን ስቃይን ቃንዛን ክቡር ሓርበኛ ኣቶ ኣሕመድ ሼክ ኢብራሂም ፋርስ ኣብ ወርሒ ጥቅምቲ 2010 ኣብታ ንነዊሕ ክሳቀየላን ክግረፈላን ዝጸንሐ ቤት ማእሰርቲ ምዕጢር ምስቲ ኩሉ ስቃዩን ቃንዝኡን ጓሂኡን ሓንሳብን ንሓዋሩን ካብዛ ዓለም ብህይወት ሓለፈ። እቲ ካብ ሞቱ ንላዕሊ ዝያዳ ዘሕዝን ግፍዒ ድማ ስድራ ቤቱ ብዛዕባ ሞቱ ወላ ሓንቲ ሓበሬታ ወይ ድማኒ ወግዓዊ መርድእ ዘይተነግሩ ብምዃኖም እዩ። ስነ ስርዓት ቀብሩ ከዓ ስድራ ቤቱን ፈተውቱን መቕርቡን ከይፈለጡን ከይተፋነውዎን ኣብታ ዝተረሓመላ ቦታ ብኡ ንብኡ ሓመድ ኣዳም ለበሰ። ስድራ ቤት ኣሕመድ ኢብራሂም ብዛዕባ ሞት ኣቦኦም ድሕሪ ሓደ ዓመት ማለት ሕዳር 2011 ብዘይ ሕጋዊ ኣገባብ ሰምዑ። ክሳብ ሎሚ ከዓ ካብቲ ጨካን ስርዓት ዝተዋህበ ወግዓዊ መርድእ የለን። እዚ ተግባር እዚ ኣብ ልዕሊ ሓደ ክብሩ ዝሓለወ ሽማግለ ዓድን ስድራ ቤቱን ዝተፈጸመ ከቢድ ታሪኻዊ በደልን ግፍዕን እዩ። ስድራ ቤት ሓርበኛ ኣሕመድ ወላዲኦም ብህይወት ክመጽእ ለይትን መዓልትን እንዳተመነዩን እንዳተጸበዩን ረይስኡ እውን ከም ንቡር ክረኽቡ ኣይከኣሉን። ብርግጽ እዚ በደል እዚ ኣብ ብዙሓት ስድራ ቤታት ኤርትራ ተፈጺሙን ይፍጸምን ከም ዘሎ ብሩህን ንጹርን እዩ። ምኽንያቱ ካብ 1991 ጽባሕ ናጽነት ብዙሓት መራሕቲ ሃይማኖት፣ መሻይኽ፣ ዑለማን መምህራንን ብስርዓት ሃፀይ ኢሳያስ ተጨውዮምን ተሰዊሮምን እዮም። ክሳብ ሕጂ እውን ብህይወት ኣለዉ ድዮም የለውን ዝፈልጥ ኣካድ የለን። ስዋእ ሓርበኛ ሼክ ኢብራሂም ፋርስ ንናጽነት ኤርትራ ካብ መጀመርታ ዝተቃለሰ ንመራሕቲ ዘድሓነ ሰውራ ዘዕጠቐ ንሃገሩ ብገንዘቡ ብጉልበቱ ብመይኡን ብሓሳቡን ብህይወቱን ዘገልገለ ኣብ ጥንኩር ኩነታት ከቢድ ዋጋ ዝኸፈለን ድሕሪ ናጽነት እውን እንተኾነ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዝወርድ ዝነበረ ዓመፅ ብትብዓት ብምቁዋሙ ነታ ዘይትድገም ክብርቲ ህይወቱ ዝኸፈለ ተባዕን ደፋርን ታሪኻዊ ጅግና እዩ። እቲ ብስርዓት ሃፀይ ኢሳያስ ኣብ ልዕሊኡ ዝወረደ መሪር በደልን ግፍዕን ከዓ ኣብ ታሪኽ ህዝቢ ኤርትራ ዘለዓለም ተሰኒዱ ክነብር እዩ። እንተ ስርዓት ኢሳያስ ግን በቲ ዝፈጸሞን ዝፍጽሞን ዘሎ ናይ ሓተላ ታሪኽ ጸሊም በሰላን ስምብራትን ገዲፉ ይሓልፍ ምህላው ኣብ ሕማቕ ናይ ታሪኽ መዝገብ ሰፊሩ ብህዝቢ ኤርትራ እናተረግመ ክነብር እዩ። ዘላለማዊ ዝኽሪ ንኹሎም ስዋኣትና፣ ፍትሒ ንህዝቢ ኤርትራ፣ ውድቀት ነዚ ዓማፅን ቀታልን ኣሳርን ስርዓት ኢሳያስ። ጸሓፊ ጁለቢብ መሐመድ